ينخاكم الشايب اللي بركتها السنين والحزن سيطر عليه وشرب منه كان عين وعسى الله على جور الليالي يعين والله في عون من يفزع مع مبتلى والله في عون من يفزع مع مبتلى الله يعلي سهوم الطيب والطيب اللي يزيدون سادة المعالي علا والله يعز القروم أهل النقى الصادقين اللي على كسب راية الجميل وكلا يا سادة المجد وصل المتحاب للوتي والسيف ما معهلا حان القصاص مهلا جودات فزعاتكم تنقذ حياة السجين يا أهل بشرو بالسعد واصحاب تم وهلا ينخاكم الشايب اللي بركتها السنين والحزن سيطر عليه وشرب منه كلام والحزن سيطر عليه وشرب منه كلام يا سادة المجد وصل الموت حاب للوتي والسيف ما معهلا حان القصاص مهلا ينخاكم اللي يشوف السيف في كل حين قد له ثمان سنوات وخاطره ما سنى وينخاكم اللي يعرف ان المعارف دين ويقول ذا موقف الابطال ولا فلا ويقول ذا موقف الابطال ولا فلا يا سادة المجد وصل الموت حاب للوتي والسيف ما معهلا حان القصاص مهلا عين وعسى الله على جور الليالي يعين اللي حراب مغزاها في يدين اجهلا وعين وخير الجزاء عند الرحمن الراحمين والله في عون من يفزع مع مبتلى والله في عون من يفزع مع مبتلى والله في عون من يفزع مع مبتلى الله يعلي سهوم الطيب والطيب اللي يزيدون سادة المعالي علا والله يعز القروم أهل النقى الصادقين اللي على كسب راية الجميل وكلا يا سادة المجد وصل الموت حاب للوتي والسيف ما معهلا حان القصاص مهلا جودات فزعاتكم تنقذ حياة السجين يا أهل بشرو بالسعد واصحاب تم وهلا ينخاكم الشايب اللي بركتها السنين والحزن سيطر عليه وشرب منه كلام والحزن سيطر عليه وشرب منه كلام يا سادة المجد وصل الموت حاب للوتي والسيف ما معهلا حان القصاص مهلا ينخاكم اللي يشوف السيف في كل حين قد له ثمان سنوات وخاطره ما سلا وينخاكم اللي يعرف ان المعارف دين ويقول ذا موقف الابطال ولا فلا ويقول ذا موقف الابطال ولا فلا يا سادة المجد وصل الموت حاب للوتي والسيف ما معهلا حان القصاص مهلا عين وعسى الله على جور الليالي يعين اللي حراب مغزاها في يدين اجهلا وعين وخير الجزاء عند الرحمن الراحمين والله في عون من يفزع مع مبتلى والله في عون من يفزع مع مبتلى والله في عون من يفزع مع مبتلى